السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا أنت سبحانك إنك أنت من الظالمين. ازيكم أحلى أخوات في الدنيا؟ سبحان الله، لقيت الحمامة بيضة. البيضة دي يعني بص عاملة زي بيضة العصفورة، فاستغربت لأن أول مرة نشوف حمام بصراحة. يعني الحمد لله من ساعة ما وعيت الدنيا واحنا بنربي الحمام يعني، وبنجنيه في البيوت وكده اهو. فأنا أول مرة بنشوف يعني إن شايفين فرق البيضة. دي بيضة الحمام اللي هما البيضتين دول، هي دي البيضة العادية بتاعة الحمام. لكن شايفين البيضة النونة دي، سبحان الله. أنا ممكن أشوف فراخ، يعني ممكن فرخة بيضها أغلط من دي حبة كده سنة صغننة. آه بس بصراحة يعني أول مرة أشوف الحمام ببيضها النونة دي. طبعا أنا بعد ما صورتها خدتها ورميتها، طبعا ملهاش لازمة يعني. ده هتفقس يا عصفورة، مش هتطلع يعني، دي مش هتفقس بيضة. البيضة دي النونة مش هتطلع يعني حمام، ما افتكرش يعني. فانا بصراحة بعد ما صورتها رميتها طبعا. إيه لو حد عنده معلومة عن الموضوع ده يقول لي. يعني احنا عندنا الفراخ لما بس تكون كبيرة، يعني تكون بيضة لها سنة بتبيض، فبيقول هي مرجعاها، ما اعرفش يعني هو إيه، يعني انا بسمع كده. فانا بصراحة استغربت. يا ريت يا ريت اللي عنده فكرة عن الموضوع ده يعني يقول لي، يعني هو في كده ولا ايه يعني. اتمنى الفيديو يعجبكم، وما تنسونيش وما تبخلوش عليا بمعلوماتكم لو حد عنده معلومة يعني. السلام عليكم.